شكل اليوم الاثنين 19 سبتمبر 2022 تحديا أمنيا استثنائيا للعاصمة البريطانية لندن، تمثل بجنازة الملكة إليزابيث الثانية التي بلغت من العمر 96 عاما بعد 70 عاما من الحكم، الله يرحمها. ومن أجل تلك المناسبة وضعت بريطانيا خطة وصفت بأكبر عملية لضبط الأمن والحماية في تاريخ المملكة منذ الحرب العالمية الثانية. شهد العالم اليوم الجنازة الملكية أو جنازة القرن كما سماها البعض مجازا، في ختام 10 أيام كاملة من الحداد الوطني. وشارك مئات الآلاف من الأشخاص المحتشدين في شوارع لندن في الحدث، فضلا عن متابعة الملايين حول العالم للنعش الذي ركض وسط عاصفة استمرت لأيام، شهدت مراسم اتسمت بالرقي والمباركة والحماية. وبلغة الأرقام 2000 شخص هو عدد الوجهاء والضيوف الذين تواجدوا في قاعة في ويستمنستر لحضور الجنازة الرسمية، بدءا من الملك تشارلز الثالث وأفراد العائلة المالكة الآخرين إلى قادة العالم، بينهم الرئيس الأمريكي جو بايدن والسيدة الأمريكية الأولى جيل بايدن، اللذان ألقيا نظرة الوداع على نعش الملكة بريطانيا الراحلة إليزابيث الثانية في قاعة ويستمنستر في لندن الأحد. أيضا إمبراطور اليابان لأول مرة. ومن ناحية أخرى غادر الإمبراطور الياباني ناروهيتو والإمبراطورة ماساكو طوكيو صباح السبت أول أمس إلى بريطانيا على متن طائرة حكومية لحضور الجنازة الرسمية للملكة إليزابيث الثانية في أول رحلة للزوجين إلى الخارج منذ توليه عرش الأقحوان في عام 2019. وأفادت وكالة أنباء كيودو اليابانية الرسمية أنه بالنسبة للإمبراطورة فهي تعاني منذ فترة طويلة من مرض ناتج عن الإجهاد، فهي أول رحلة خارجية لها منذ أن حضرت تتويج ملك تونجا توبو السادس في عام 2015. وأوضحت كيودو أن الأباطرة اليابانيون عادة لا يحضرون الجنازات بشكل تقليدي، لذا ستكون مشاركة الزوجين في جنازة ملك البريطانية الأطول حكما في تاريخ بلادها الحديث، هي المرة الثانية فقط بعد أن سافر الإمبراطور أكيهيتو وزوجته الإمبراطورة ميتشيكو إلى بلجيكا لحضور جنازة الملك بودوين في عام 1993. الله يرحم الملكة إليزابيث الثانية. أيضا 800 ضيف شاركوا في المراسم في كنيسة سان جورج في قلعة وينسور. أيضا 5949 عسكريا انتشروا في جميع أنحاء المراسم المصممة بدقة، والتي بدأت بوفاة الملكة في 8 سبتمبر في بالمورال بالمرتفعات الاسكتلندية. ويتألف هذا العدد من 4416 جنديا و847 ضابطا بالبحرية و686 من القوات الجوية. بالإضافة إلى ذلك شارك حوالي 175 من أفراد القوات المسلحة من دول الكومنولث. أيضا 1650 جنديا شاركوا في موكب مهيب لنقل نعش الملكة من ويستمنستر إلى ويلينغتون آرك بعد جنازتها، واصطف 1000 آخرون في الشوارع على طول طريق الموكب ليصل النعش إلى وينسور. وأيضا شارك 410 عسكري في الموكب، و480 أيضا سيصطفون في الشوارع. أكثر من 10,000 ضابط شرطة أدوا مهمة حفظ الأمن المعقدة للغاية، وهي الأكبر في تاريخ شرطة لندن، في عدد يتجاوز قوات الشرطة التي أمنت
أولمبياد لندن 2012. أيضا 1,000,000 شخص توقعت سلطات النقل في لندن أن يزوروا العاصمة اليوم الاثنين 19/9/2022، وتم تشغيل حوالي 250 خدمة سكك حديدية إضافة لنقل الأشخاص من وإلى المدينة. أيضا 8 كيلومتر هو طول الصف الذي امتد أمام نعش الملكة في قاعة ويستمنستر، وامتدت قائمة الانتظار الضخمة من مجلسي البرلمان على طول الضفة الجنوبية لنهر التايمز إلى ساوثو آرك بارك. تخيلوا 8 كيلومتر الناس واقفة مستنية عشان تلقي نظرة الوداع على جثمان الملكة، حتى إن ديفيد بيكهام مرضيش إن هو يتعدى الصف، وقال إن هو هيستنى في الصف بتاعه، وقعد 14 ساعة عشان يوصل لنعش الملكة ويلقي نظرة الوداع عليه. أيضا 125 دور سينما ستفتح أبوابها اليوم لبث الجنازة على الهواء مباشرة بالمجان. ومن ناحية أخرى 2868 عدد قطع الألماس إلى جانب 70 ياقوتة و11 زمردة و269 لؤلؤة تتألق في تاج إمبريال ستيت، والذي استقر على نعش الملكة. ورغم تلك المراسم الرسمية والدبلوماسية رفيعة المستوى للجنازة، فبالنسبة لعائلة الملكة فإنهم يودعون الأم والجدة الكبرى. وأثنى الأمير أندرو الابن الثاني للملكة على والدته الأحد قائلا: مامي، أمي، جلالتك، مشيرا إلى الأدوار الثلاثة التي قال إن إليزابيث أدتها خلال فترة جلوسها على العرش. الله يرحمه. وفي سبتمبر 1998 دعت الملكة آنذاك ولي العهد السعودي حينها الأمير عبد الله إلى قصر بالمورال لتتناول الغداء. بعد ذلك أخذته في جولة بالسيارة في مزرعتها التي تبلغ مساحتها 20,000 هكتار. ووفقا لمذكرات الدبلوماسي البريطاني السابق شيرارد كوبر كولز، وافق الأمير عبد الله الذي كان مترددا في البداية وجلس في مقعد الراكب، ولدهشته جلست الملكة في مقعد السائق وقادت سيارتها بنفسها على طول المرتفعات الاسكتلندية بينما كانت تتحدث طوال الوقت. وشعر عبد الله بالقلق وحث الملك على تخفيف السرعة. حدث هذا قبل وقت طويل من السماح للمرأة بالقيادة في المملكة العربية السعودية. وعلى فكرة لمن ينتقدونها، فالملكة إليزابيث الثانية لم تزر إسرائيل لمدة 70 سنة اللي هي مدة حكمها، ما زارتش إسرائيل ولا مرة، في حين زارت إليزابيث الأراضي السعودية زي ما احنا شايفين كده، وكانت غطت رأسها بقماشة زرقاء من نفس لون ملابسها، وقيل أن لونها المفضل كان الأزرق، وطول عمرها كانت محايدة في الصراع العربي الإسرائيلي. الله يرحمها.